نعم، هذه الملحمة الوائلية المسماة بنت الأهرام. أقول: قلبي يهيم بوصل سوسن وشيرين، والشيب يمنع هومة القلب لا هام لونه، يقول اركد ترى العمر 50، وهذا مقياس الغنادير مثل ام الضحكة اللي شفتها قبل عقدين تبخل بها لا شافت الشيب مريم، وفعلا بدت تنشد على وين ومنين يا شايب صامت حظوظه ولا صام. قلت المها تقلب جميع الموازين وتجعل مكان التالي القوم جدام، يا بنت الراوي صعوط المجانين اللي كتبت اسمي بشاشات الاعلام، 20 عام اشرب حليب البعارين ومسيت الصارع هوك هوجن وفاندام، وفي كل يوم اركض واسوي تمارين، وقبل المنام اكل كمثرى وشمام، وعندي فحوص الاورده والشرايين وجميعها تعمل على بال سيكام، والحمد لله عزمنا تقل بوكلين، ولا في فحوص القلب ضغط وصمام. قالت سنينك، قلت 10 و20 و5 و8 وفوقهن 6 أعوام. قالت موديل العام 67 والبدي ما يجذب جميلات الأريام. قلت الموديل بعام نكسة فلسطين وهزيمة العربان في 6 أيام، يوم انتصر طابور بيقن ورابين وجيوش أبو خالد خذت حكم الإعدام، ويمكن ولدت الجبر حال المساكين اللي غدت تسكن خرابيش وخيام، واللون داكن من دهون الوزالين، والشمس بالجوزة تقل جمر فحام، ولو ابتعد عن جمرة الشمس شهرين واجلس جبال الواتس والمسن والكام، ترجع خدودي ناعمة تقل في اللين، واسبح مع الخفرات في شوق وهيام. قالت رصيدك من عقار وملايين، والمال يكتم لايم البنت لا لام. قلت الرصيد اليوم 5 ديايين اطيبهم اللي يزهم عقب ما نام. قالت علامك، قلت مثلي كثيرين وربي جعل بالخلق ساده خدام، لا صرت لا مطرب ولا جان تثمين، ولا لاعب الرجل مثل رجل بكهام، ولا سقت بنتي في جميل الفساتين في زيجة المتعة على الشيخ دقام، العرس ساعة مثل جرد العراجين، وعند الدراهم تلتغي كل الأحكام، ولاني من اللي ينصف الزاد نصفين، وثباتنا مسحوب منا من العام، ولا طعت عرض اللي بغى القط وتنين، لو كان عرض مبلغه عدة أكوام، طبعي على طبع الجدود القديمين اللي عنبوة بردة تحجم حجام، ناعد ونوفي دون عقد وتدوين، ونصدق وعايدنا بلا جبر والزام، واتبع دروب الحنبلي وابن سيرين، ودين الرسول الهاشمي دين الإسلام، وعقيدتي ضد الفتن وين ومنين، وطرادها البيوت الأجواد هدام، حيث إنها فرصة فروخ الثعابين اللي يتفرغ بالعرب نابها السام، وتكفير الأمة بالجهل عقرب الطين، هو راس طغيان الظليمة ولا ثام، سيف قتل بعض الصحابة بصفين، ويسطي على اللي يقضي الليل قوام، ونارة سوتنا بالغثة والطواعين، أو فجرتنا بالقذايف والألغام، وملزوم يوضع له قفول وطبالين، ويوضع على الطبلون فاصل وقسام، ونمشي على فتوى الإمام العثيمين، ونرفض جميع اللي هذا ابن غنام، والعنصرية هي ضياع الموازين، تجمع على بابك نفايات وخمام، ونقد الخطأ لا قلت يا ناس مخطين، ما يدخلك بهل الضلالة والإجرام، ما قلتها خوف وخديعة وتطمين، ولالي مع أهل البوق طبل ودمام، وبالرغم من كوني دخلت الميادين، وافرق فصيلة حايم الطير لا حام، صار الشبك يجدع فروخ الشياهين، عقب الزرامة والقسة تخدم خدام، وعجزت أعرف اللي يجيني بوجهين، الصبح ناصح واخر اليوم نمام، هذا الذي في حفرة الغدر يرمين، ولالي بتخطيط الردى علم والمام، وطبع العرب بالقرن 21 يوم خطيب و6 أيام حاخام، وثلاث ثقة ما تدخل السوق هالحين، واسم المبادئ ساقط عند الأسوام، راحت عقب علي المرظف بيبرين اللي نقل جملة فزايع بن ايام، ناثق بناس ما تصيب النياشين، ونرجي وعود تنتهي حلم واوهام، حتى الشيوخ اللي تحط المحاجين وجدودهم بالمرجلة ترزم رزام، جتنا الوعايد تقل ثورة براكين، في باقة تأتي على كل الأطقام، وطارت على موجة رياح الخماسين، بين المشالح والمناصب والاختام، لا هو عطى عذره وحنا مريحين، ولا غاص ببحور المفازيع عوام، صارت هقوينا مثل نصر تشرين، ومربوحنا عض النواجد والابهام، هذا ومثله يا عنود المزايين، يشبه طبوعك يا غناتي بلوقام، ومن دونكم حطيت عدة كوالين، وشديت بابوابه شناكير وسيام، وعنكم سريت وسكت الفكر سيدين، متلث من علاه بالقيض بلثام، صوب الشمال ديار شم العرانين، وشيخ. دعانا وقت الأعياد عزام وسميت ودنيت القلم عصر الاثنين، من هايج في لجة الصدر لطام، ودونت جزلات البيوت المثامين في درة سميتها بنت الإهرام، مثل الزهور اليانعة بالبساتين، وكسيتها من ورد الأرياف هندام، تجعل ربيع أهل المراجل ربيعين، وتلجم خيول أهل السخافات بالجام، ممزوجة بفخر عطور الرياحين، في ضامر لحل التماثيل ميلان، ما ساعدا فيها جنون وشياطين، ولا صاغها حنزب ولا جاه همام، معها عن أغلاط الشواعير تأمين، مثل الخوال وكافل القوم غرام، تشبه قصيدة اللي شمخ بالهزازين، وحكمة قصيدة البحتري وابو تمام، وتحمل ختوم الصنع دقة وتكوين، عن حايف يسري والاجواد نيام، لو حط للجيفان صبغة وتلوين، وبدل بها رفرف ولوحة وصدام، فيها التحية للشيوخ الميامين اللي مواقفهم علاج للاسقام، تحية لو شالها تركي 2000 يستعبها حتى الحواسد والاخصام، يكفخ بها طير يرف الجناحين، يلفح على موج الهبايب والانسام، يلفي بني وايل هل المجد والدين، ومجالس فيها الفضيلة والإكرام، صوب العواجية بليا عناوين، شيخان قوم مثل عجبان الأرجام، مواكر قصر شمخ قبل قرنين، وصيته بقى عبر الليالي والأيام، يصل خلف نسل الشيوخ القديمين، مفراس وايل لا حصل فتل وبرام، من لابت انتره بجموع المعادين، جعافرة وايل ذرك المرزام، هم عايدة وايل بوقت الكاوين، ولا الخزيزة بالمراتب والأقسام، قوم وعايدها أصكوك وفرامين، تشبه مراسيم الإمارة بالأحكام، فيها انبزق بالكون نجم العقابين، من شايب علمه وصل دور وقوام، سعدون مع ولمان بالطيب جدين، واثنينهم حازوا على السبع تنعام، والمرتعد سابع على الماقف الزين، وتكمل عقوده مع هيثم ولزام، والشيخ ابو عسكر مثل حايط الصين، عزمه يزوم بموج الامجاد لازام، له سيرة تستاهل الضرب باثنين، وثاره السربه للفخر يسهم السام، وعسكر على دربه يقود المضاعين، ومشعان حوله مثل راكان وحزام، قوم انتشابه في جميع المضامين، وصعب تعده بالخناصر والابهام، من راس عدنان الترام العريبين، ما خالطه طرش وتلافيز وعجام، مسلم وبشر بمنبع الطيب فرعين، واحفادهم واجدادهم مثل الاتوام، الاساره والويلان ما هم خفيين، مثل المزون الراعده ترز مرزام، وغيره يقيم بساحة الدار عامين، ينزل ويرحل ما درت فيها الاريام، من غرس خيبر حول يثرب مجيمين، للغازلي في قرنة الترك والشام، ومن حد فارس لين حوران راسين، فيها الندى يشمخ على روس الاكام، اكبر مساحة من فرنسا البرلين، ترعى حياها كل وضحة ومجهام، وحاموا عليها اللي على الموت جسرين، وشادوا بها قصر المراجل والاسلام، ومنهم ثلاث بيوت صاروا سلاطين، وبديارهم صاروا صوارم وحكام، لو ما يخصه من حليب العرب شين، ولا له سوى ذكر الجرايد والاعلام، عند الوغى قوم تهز الميادين، وعند القساريف الضعافة والايتام، وعند النوايا والسجايا نظيفين، واصغرهم اللي عند برد شام، وقت الحرايب والسيوف المسانين، تلقى بهم 90 فارس ومقدام، برجس نطح في ساقة الخيل 60، وعقابها به كل سبع وضرغام، وبالجود صيته زار لندن وبكين، وينهي مصوت بالعشاء كل مكلام، وللجار والجيرة سنامة سنامين، وجيرة سند صارت للأجيال مرسام، وطبعا نقا والبعد عن نقرة الشين، بطبوع بن مندير رمز للأقوام، والستر ساعة تلقسه للمضيفين، المرتعد صاغة مثل ناعم الخام، وحق الدخيل اللي وطوها المعادين، وحق الدخيل اللي وطوها المعادين، مجده مع ابن سمير وجنود الأروام، وقاتل ولدهم طاح بين الفريقين، وعمران فكه عن شطير وصمصام، واللي زبنهم بل 53 حول السعيرة يطرد ترك وعجام، وقتل الجعافر بلقى حول 90 دون الدخيل اللي لقى سور وحزام، وفيها بيوت عقاب عقب لقى الشين، كله العين دقت الصبح دمام، ونقل الثقايل لاجل فك المساجين، بفعول بن عيده لها شكم وخزام، وطيب الشيوخ بوجه الاقصى والادنين، ممدوح بن شعلان صاغه للافهام، وطبع الوفا لاهل الندى ساعة البين، بفعوله بن رشدان لا عدة اختام، وعطية بن غبين ما به تخامين، علمه وصل صنعاء لديرة بني لام، امجادهم ما هي مجال ومجالين، لا شك سطيل على كل الاحجام، ما هو ذميمة واحد كل جيلين، وحوله يجي مليون عفن وذمام، صاروا ملاذ اللي عن الموت جالين، ومزبان من شاف الردى. فوقهم حامله ذوبهم ولا القبايل كثيرين، ولا كل جمع الا المغيرين لطام. والله لو اجمع بالشهر طيب فخذين، غطى ندى بعض العرب عدة اعوام، وكل العرب فيها الذهب والبليتين، ويطلع بروض الورد حنظل ورمرام، وما يهفي المليون 10 رديين، وما يقصر طوال العرب 10 اقزام، وامجاد وايل له شهود وبراهين، وامسك حديث اصحاب الالسن والافام، ما هي فعول في بطون الدياوين، للي تاثر في روايات الافلام، يبحث تواريخ جرت قبل حطين، ويضبط على الخيشه نفانيف واكمام، ثلثه نفاق وثلث حفر وتدفين، والثلث الاخر ياصله وحي والهام، خلى الخيول الوايليه حراذين ما فوقها مثل الدريعي وسطام وفرسان الايده، لا نخيت المثارين وفوز الفجيري في صعيبات الاترام، هذه دياوينه جمايع وتهجين، يرفع بها قوم ويخفي بها قوام، يرفع بها اللي يوم الامجاد نايمين، ويخفي بها اللي حطموا كل الارقام، دون الحيا والعيب والعقل والدين، ممكن يصلي دون تكبير الاحرام، واسمع لنا يا غاسل الطين بطين، لا تنجرف تحت الاماني والاحلام، تحتاج نفاثه وقاذف سقستين، وتسبق ردي الوايليه اللي انام، ما تبري المسلول حبه فيتامين، ولا يثبت هروج الرخاء حبر واقلام، والشمس ما يخفى سناها على العين، والضلع ما تخضع ركونه للاقدام، وتسذب العرب ما يقلب الشين بالزين لو يرسمه بالمطبعه خوش رسام، ومن قال وايل بالعقيده ضعيفين، ولا الشمالي هاجر دين الاسلام، وشلون دام شيوخ وايل 80 اللي بهم فتوى الشريعه والاحكام، وتلقى تراجمهم بهالجيم والسين بالشيوخ نجد الماضيه لبن بسام، ومحد ذكر فيها مقباب وشياطين، او شاف بنزول العرب قبر واصنام، ويكفي عزيل اعطى علاج المصاخين اللي كتم حس الكنايس والازلام، والبيت الاقصى مع ديار النبيين، ودار الحضاره والخلافه والاعلام كله شمال، ودون عن الناس شبرين برض الشمال، ودار وايل وزقام، وطبع الشمالي هي طبايع على الدين كرم الشمايل والمناسب والاعمام، وقامت تكيله للعمايم بصاعين، وشالت عقيدتنا الغنايم والاغنام، راحت القوم يذبحون المصلين لاجل الجنان، وغرسها زين الاكمام، وامسى شعار الكفر مكسب وتموين، من مسلم ما تقل صلى ولا صام، يرميك كافر في تبارك وياسين، ويقتل عيالك بالتكاثر والانعام، واصبح الديبان الخوارج شعارين، يقلع ضروس وتالي الوقت حجام، وهي فكرة تشبه حبوب النفلجين، من شان تسكين المواجع والالام، بس العقول امست بسجن وزنازين، وفمع عليه بكلمة الصدق كمام، وعيال وايل عن مدوحي غنيين، ومحد جهل غيم العزارب اللي يغام، بس الخطأ يحتاج كشف وتبيين، دامه هشيش وحايطه رمث وثمام، ولا غدت تقرا بهمزه وتنوين، وكتم الشهاده هي سبب كثر الاوهام، وبعض العواجه يا العواجي سكاكين، لا صار زرفاله مع القوم درهام، سقت القوافي بين قرش ودلافين، من دون سذب ولا سخافات وشتام، ما قلت لا فتنه ولا بعت هروين، واللي علم فوقه عليم وعلام، لكن لقيت القوم لجت مواعين، وهانوا شيوخ المرجله تحت الاقدام، وحاولت تجيب العمر الاجواد تسنين، للي عن هروج الرديين ما شام، وزعلانهم يشرب صهاريج قزوين، دامه قعد تحت المهونه ولا قام، وادم وحول المخاليد ساسين، وفرق الخلايق صبغة وسط الارحام، تفرق عزوم اللي للاثقال راسين، وشبه الحريم اللي بلا ورث وزمام، وجار السويطي في جميع الموازين، غير الذي سلم ضيوفه للاروام، وما دم تقدم للروايه براهين، ولا نطلق الكلمه بلا قيد وخطام، نرضى مدام عيال الاجواد راضين، ونضمن سلامه بنتنا بنت الاهرام. سلامتكم.